انا افهم كيف؟ انا تشادي، افهم كيف؟ بس داير افهم، بس افهم كيف انا، بس وريني انا افهم كيف؟ افهم كيف؟ اها. عرفت كيف؟ عرفت لما ترفع الضغط بتاع زول، هسه لو كنت رفعت ضغطك مش ما قدرت تتحمل. ده الحاجات اللي انت قاعد تقوله لي لما انا في live، قاعد تقول لي توب توب، لما قاعد تقول لي اناي ده كده، انا حالتي بكون كده. لما تقول لي اعمل فراشه وشنو ده حالتي بكون كده. مرات انا بهز زي بجي بخش بعوقك، لكن انت ما عارف. انا ما انا، لكن انت تقول لي، انت تقول فقرة لي كلمة فقرة ده شيوخ، الفقراء ديل فقراء، ما سمي تمام. شيوخ وفقراء، احنا عندنا شيوخ. خلاص، انتوا تقولوا فقراء، انا يقولوا فقراء، المهم ما عندنا شغله، اختلاف لهجات. اختلاف ثقافات ولهجات عادي. لهجات بس ما ثقافات ذاته. ثقافتك شنو انت وانا ما انت ايه يا ثقافه؟ مثقف وانا ما مثقف، اختلاف لهجات يا زول. فطرت انت. قلت لي داير اغني اغنية تشاديه، صح؟ اغنية تشاديه، لكن الكلمة دي بنستخدمها نحن ذاته في السودان. فقراء ده التشاديين بيقولوا فقراء، ونحن السودانيين نقولوا فقراء. ما بكون اختلاف تاريخ نطق بس. لمي ده كلمة لمي ده أنا ما أعرف. لمي ده شنو؟ لمي قصدين لمو، احتمال لمو، لكلمة لمو ده بقول له لمي، لمو فقرة لمي تعال نقعدوا، يعني فقرة لمو تعال نقعدوا نقروا ياسين، يعني سورة ياسين، يعني يقروا سورة ياسين. طيب انا اسكر رندكت لك برندك ناس ام درمان، ما انت ما حتفهمني، شفت تقعد تقول لي ده شنو؟ الليلة تعرفها سيكو فاسين تبغى جس ليك في البيت، جس ليك في السيتوبا سلوكا ستاتوما، اشرحها لي. I don't care about what you're saying. ده سوداني. You just silly boy bro. You just silly boy. You just silly boy. انا قلت شنو؟ انا انت قلت شنو؟ ترجم لي، انت ده ترجم لي، ترجم لي قاعد تقول ما بترجم لك. انا ما بترجم لك. انت وريني بالله أنا قلت بتتكلم شنو؟ لهجه سوداني، انا بتكلم انجليزي، بتكلم انجليزي وبتكلم لهجه دارفوري، يا برطن ذاته بيتكلم اربع لغات. ما خلاص انا bro انا بتكلم، انت قاعد تتكلم سوداني، انت في النهاية قاعد تتكلم لهجه سودانيه يعني. وهسه اللي كلمت ده انت كلام شماشه، كلام شماشه، انت واحد وشماشه، ده كلام شماشه سلاسل ده شنو ده؟ ده شنو ده قاعد تتكلم شنو ده؟ ده رندوك شوارع، انت لهسه قاعد في زمن رندك ليه طيب اسمعني. اتكلم لغة ناس، اتعلم لغة ناس. طيب انا اعرف كيف، انا اعرف كيف إن انا اعرف كيف ان هذه لغة تشاديه، انا بعرفني شنو؟ ما هو ما اسمه لغة ذاته عشان اوريك لهجه تشاديه، لغة بتاع سليبك تشاديين انهم لغة برام يعني، دي لهجه. هم بيتكلموا لغة عربية، بيتكلموا لغة عربية لكن دي لهجه. انت قاعد السودان ده بيتكلم لغة عربية، ما قاعدين نتكلم لهجه، اننا لهجه لغة عربية. انت لميت مع اللغة العربية هسه تعال نتكلم لغة عربية لمدة 5 دقيقة. انت مجنون؟ لا يا الله، انت قلت لي ده اغني اغنية تشاديه صح؟ انت علاقتك شنو بالتشادين؟ ما عندي علاقة، لكن دولة جوار. انت هسي انت ما بتعرف اغاني بتاع دول الجوار للسودان، ما بتعرف اغاني، ما قاعد تسمع اغاني مصرية، ما قاعد تسمع اغاني خليجية، ما قاعد انت قاعد تسمع. انا قاعد بسمع لجميع الناس ديل، بسمع للتشادين وبسمع للمصريين وبسمع وبعرف من ده وبعرف من ده وبعرف من ده. طيب اسمعني، طيب اسمعني اسي، انت لو اتكلمت معاي اسي، طيب انا لو زول اتكلم معاي سيوبي انا بعرفه قال شنو؟ اسوبيين ديل برتوني يعني عندهم روتانا، ده ما لغة يعني، ما لغة متشابهة مع اللغة العربية. طيب انت لو التشادي يتكلم معاك بروتانا تفهمه؟ التشاديين ما كلهم برتونو، بيتكلموا زينا، بيتكلموا لهجتهم زينا. انا عارفهم بيتكلموا لهجتنا. عندهم اشرف هوي، اشرف هوي، سلام عليكم هوي، لا اله الا الله هوي، سلام عليك. بيتكلموا لهجه، بيتكلموا لهجه وقريبه للهجه السودانية يعني. التشاديين مفهوم كلامهم يعني اكثر، يعني كلامهم مفهوم زي المصريين. انت بتفهم المصريين، المصريين زي اللي بيتكلموا زي السودانيين. لا يلا مثلا اسي انا اذا جاني تشادي ورطب معي ما حفهمه، اذا اتكلم معي باللغة العادية. بيتكلموا عربي لهجه دارجي، بيتكلموا لهجه دارجيه، ما برطنوا، ما كل يعني هنا حتى نحن السودانيين ذات بنرطن. طيب يلا مش قلت مفهومه؟ يلا مش قلت مفهومه؟ اغني لي اغنية تشاديه ثاني. okay اغني لي ارح يا كابوكي وين يا جماعة؟ انا اقول له ما فاتح ال live بتاع جيستات ده، دي يعني جولة، دي الجولتين الا بعد اقفل، الا بعد يعني زول يطلع مننا ما بقدر اضيفه. البيض السنون كم تريتا أنا ما بنوم، ودي الخضر الليمون كم تريتا أنا ما بنوم، ودي القلب الحنون كم تريتا أنا ما بنوم، القاري الدستور كم تريتا أنا ما بنوم. يلا دي هنا واضحة. وين الروتانا؟ دي ما واضحة. ما ها؟ دي واضحة، بس ده كلام ما عديل. خلاص، ما اغانيهم كلهم كده، اغانيهم كلهم كده بلهجة بس. انت هسي اسمعني، اللسه دي فيها شويه، الاولى ما زي دي، ما زي الثانية. اللسه دي سودانيه عديل، دي واضحة عديل باللغة العادية العامية دي. ترى هو ترى شنباتك العامل زي الدك البالغ ده، ترى تحاول تتفلسف والله. الله. شنباتك عامل زي الدك البالغ، كلامهم كله يا اخوي، اسمع كلامي. طيب اسمعني، اذا رفعت لك هسي محسي هنا فوق هنا، والله دونقولاي والله يا زول، وقام بقى يتكلم لك، حتفهمه؟ ما هو الا لو رتن، لو بيتكلم باللهجة السودانية بفهمه. لو انا بفهم يعني، انا هنا بنفهم كل اللهجات دي، انا بنفهم المصريين، بنفهم الخليجيين، بنفهم التشادين، بنفهم كل اللهجات دي. الا لو انت ما داير، الا لو انت ما داير تتقبل الحاجة دي. لكن يعني الناس يقول هم زي بفهمونا، انا هنا بنفهمهم واكثر كمان. بس ما فاهمك انا يا اخي، انا فاهمك يا اخي، انت قاعد تورجق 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 بق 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 بق. انا داير افهمك بس عشان ما تستكبر وتقل ادبك. ما في ظلم مجبور علي كل في اغنية تقول كده، دي قلتها انت؟ ما في برضو ده ما اغنية تشاديه. ما في ظلم مجبور علي، عرفتها دي. ما في ظلم مجبور علي. انت ستة. اسمعني طيب، بيبو اللي كان بيلعب معانا ما تشادي. ما عندي مشكلة يكون تشادي يكون امريكي، ما عندنا مشكلة. بيبو صاحبي ذاك تشادي والله. انا والله اصحاب تشاديين ما عندي كتار. عندي بيبو ربي تشادي، بيبو ما تشادي يا اخ صح؟ بيبو من اولاد الثورة الحارة السابعة ام درمان. وانت من وين؟ انا من ام درمان الفتيحاب. ما شاء الله كويس. بيبو من نيالا والله، بيبو ما عارف من وين. بيبو مرات بيقول من كده ومرات بيقول من كده. يا جماعة قال لي guest ي، لكن انا اجيب guest ي كيف؟ ودي جولة، دي جولة عليك الله يا ناس الكومنتات، ما لا حول يا ناس الكومنتات، دي جولة. يعني احنا يعني فاتحين جولة، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الريدة ريدتنا والمعزة حقتنا، خلوهم لا كده البيض سنونه. قاعد تعمل في شنو سيتا؟ قاعد اشوف التاريخ هذا الدرس. يا والله يا تي. الكالي هي والله نطفية. رح نلعب اخر جولة، اسمعني عان، دي جولة من غير احكام، تناخة انا كده. كمان الليلة لو حكمتك الا تغني.